كده حطها. ايوه كده. ايه ده؟ فين بتلزقش؟ تلزق؟ وايه ده؟ ده ايه يعني؟ هتلزق ازاي في قلبك يعني؟ قلبك مغناطيس؟ قلبك جذاب ها؟ تكنولوجيا. بص، ايوه هنتكلم على اول حاجه. عايزين نتكلم عن لغة الشارع. درس البكاسه. بس حلو درس البكاسة. في ايه؟ احنا معانا دلوقتي خبير شارع. الراجل ده هيقول لنا ازاي لغة الشارع. صح؟ صح. ماشي اتفضل يا عم سيد. صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. أنا- ادينا الكلمة بعد كده اشرحها. بكس. تمام. يعني ايه بكس؟ يعني ايه بكس؟ انا وانت دلوقتي، تعالى مصعب يعزمنا على كوبايه ايه؟ قهوه. تمام. حلو الكلام. القهوه دي هو معاه كام في جيبه؟ معاه تمن القهوه بالزياده. تمام. حلو الكلام. حلو كده. انت معكش يا سيد؟ لا والله ما معايا. انت معكش يا سيد؟ معيش والله. ماشي، جبت لك واحده القهوه دي، اسمها ده درس بص البكس. خلينا انا وانت يعني اعمل المثل عليا انا وانت. ماشي. دلوقتي مين اللي معاه الفلوس؟ انت. انا معايا الفلوس اه. ورايح اشتري قهوه. اه. تمام. فرحت بقى جبت قهوه لوحدي ولا اجيب اتنين ولا ايه؟ لا، انا دلوقتي بيكس ولا مش بيكس؟ لو جبت واحده تبقى بكس، تمام. عشان انا هتسيبني لوحدك. تمام. لو انت ما جبت لي انت وهي، دي اسمها شطاره. خلاص يعني كده انا شاطر لو لو جبتها احنا الاثنين. بس انت على الاقل بكس هتجيب واحده. ماشي. ده اول حاجه. انت بتقول الحقيقه يعني؟ تاني درس. طب ماشي. انت كده تاني بتغلط درس. فيا. ماشي. الصراحه تتقال صح. ماشي صح. انا بحب الصراحه. تاني تمام. درس. يعني انا امبارح ما عزمتكش على فطار؟ لا مش فطار، هدوه كلنا. في فرق. مين اللي قال لك تاكل يا سيد؟ مين قال لا تاكل؟ كلكم، بس انت لازم جبت واحده حاجه ساعه، لازم تقول سيد جاي. لا اكل يا سيد واحده حاجه ساعه. انت دلوقتي احنا قاعدين امبارح مين اللي سألك تاكل ايه الاول؟ انت. يبقى دي بكاسه؟ ماشي، احنا كنا بناكل ايه؟ فول وطعميه يعني لو كباب وكفته مش هقول لك؟ مش هتقول لي. مش هتقول لي. تاني حاجه بقى، درس الحصان ده يعني ايه؟ الحصان. كلمه الحصان؟ اه. الحصان ده يعني ايه؟ يعني ايه يا عم سيد؟ واحد يقول لك مش الحصان اللي بيتركب؟ افهم. ماشي. بس بالراحه على دلوقتي مصعب واكلين انا وانت وماشيين وشاربين، جه واحد زي مين؟ جه واحد زي سيد. خد. ايه رايح فين؟ تعالى معايا اجيب ايه وايه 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 وتعالى. اجي انا اقول لك ايه؟ يلا يا حصان. يعني انت كده سبتني وبعتني ورحت ايه معاه عشان يديك 20 30. ده كده اسمه ايه؟ حصان. اسمه ايه؟ حصان. ازاي؟ ما انت بقى انت الصراحه يعني انت شرحك مش كويس. ازاي؟ انت ما بتشرحش كويس يعني. انا مش فاهم منك حاجه في الحصان دي. الحصان يعني تاني على التاني. تاني. بص، انا وانت ماشيين واكلين وشاربين، ماشي. جه واحد جه سيد، تمام. جه احمد، اي تمام. حاجه. تعالى يا مصعب معانا نروح نجيب حاجه تمام. ومصلحه وكذا كذا و20 و30 كده. ماشي، رحت معاه كده. انا اقول لك سايب بقى اهو، اقول لك جدع. كده جدع انا يا حصان. حصان. اه. جدع. عشان سبتك ومشيت ورحت معاه عشان مصلحه. ده انت اسمك ايه؟ حصان. صح. كل اللي يشوفك يركبك. لا. مش لا انت. بص. لا مش انت. مش لا انت. لا مش والله. عشان خاطر ركبت لك اوبن لا. مايك تقول اللي انت عايزه. مش انت. مش انت كده بتقل مني وبتغلط انت فيا. اخوك كبير. مش ماشي. انت. بقول لك معناتها. معناتها ماشي. صح. صح. بس عايز ايه تاني بقى؟ انت اللي قول لي. معرفش. عايز ايه تاني؟ معرفش. كمل انت. تاني ايه؟ قول لي انت قلت بكاسه وحصان هو ده الكلام بس؟ عايز انت ايه بقى؟ ملياسي يا عم. ملياسي. صلي على النبي. عليه السلام. هتفضل تكلمني ملياسي كده؟ ايه ده ده كده ايه؟ الملياسي. تفضل تكلمني ملياسي؟ ده شغل مين؟ انت سايب حيثك بتستغل عشان خاطر تمد ايدك وتقعد تشتم قلت لك وتغلط. انت اخويا. ما انت ما تقعدش تغلط فيا وتقول انت اخويا. انت بتقول انا عايز الملياسي، دي حركات الملياسي. ماشي. ايه تاني؟ انا اعرف الملياس اكتر منك كده. الملياسي ده اللي يكون ما بيحبكش وماشي معاك بيعاملك معامله ايه؟ ملياسي. بس لا، دي مش ملياسي. ما. دي اسمها حصان برضه. دي مش الملياسي. الملياسي ده انا قلت لك كلام ملياسي. سلام ملياسي. تمام. يا مصعب حبيبي يلا. ده السلام ايه؟ الملياسي. السلام مش مصعب حبيبي مصعب. ده مش كده. السلام ايه؟
الملياس بقى حبيبي اللي هو بيخد في خد كده، مش آه. بوسه في بوسه، حبيبي مش بق كده يعني كده. ده الملياسي، ده الملياسي حبيبي يابا كده. آه. انما الجد وحقيقي كده. آه. حبيبي حبيبي بصي آه. كده. طيب ايوه فهمت. فهمت حاجة؟ حاجه تانية. بص ايه تاني؟ انت قول لي، معرفش. انت اللي تقول عليه انا معاك. يابا انا معاك، انا جاي اتعلم منك يا بصي. يابا انت بتقول انا عارف حاجات اكتر منك. لا انا بقول على الملياسي، يعني انا فهمت الملياسي اكتر منك. طب زيع، قول لنا حاجة. زيع اقول لك زيع. قول لنا حاجة. لك والزمن. تاخدني. اتعلمت في البروكة. يا عم انا بكلمك على شغل الشارع دلوقتي. اه. مثلا ليه لما واحد بيعدي كده يكون باصص كده، مم. يقول لك انت بتاخدني ليه يابا؟ طرفاوي. ايوه، هي الطرفاوي دي. طرفاوي. ايه الطرفاوي دي بقى؟ فاهمني. بص طرفاوي دي ايه؟ مصعب. يا عم يا بصي. مصعب. حبيبي حبيبي يا ابو السيد. حبيبي يا حبيبي ابو السيد. مفيش حبيبي بقى ابو السيد ده. مفيش حبيبه، معلش. عيد تاني بص تاني. يا مصعب. يابا. حبيبي يابا. حبيبي يابا حبيبي. دي ليه؟ حبيبي يابا. دي ايه؟ طرفاوي. طرفاوي. بكده ما يبصلكش وش لوش كده، يطرف طرفاوي. لك، ياخد لك بعينه. العين كده اخر حته في ياخدها العين. لك. ده راجل ايه؟ ده راجل مطرف. راجل معلش ده راجل سوابق. خليك بفهم ما ماشي انا فاهم. ده شغل ايه؟ ثوابي. لحجوزها. تمام. حلو يابا. حلو يابا. فاهم حاجة؟ فاهم. اكيد فهمت. اهو بقى. حفظت الدرس. لسه خلاص كده الدرس خلص النهارده. شوف انت. خلاص لو عندكش حاجه تانية خلاص نخلص الدرس النهارده ونبقى نخش درس تاني. في بكرة انجليزي تاخده ولا بعد نص لا ساعة؟ لا الانجليزي خده انت. في رياضة. خدها انت برضه. عربي. انت بص، اي حاجه هتتاخد انت خدها. العربي احنا فيها خلاص ماشي. 100%. خلاص شكرا يا ابو السيد حبيب قلبي. ان شاء الله الدرس الجاي برضو يعني احضر كام كلمه كده وتيجي تعلمهاني الدرس الجاي. حبيبي. استناك في المدرسة. ماشي ماشي. اديني بس المايك بتاعي بعد اذنك. بعد اذنك. انا فيا عيب بعد اذنك. يا عم عادي، في انت يابا خايف في مني إيه؟ ولا ايه؟ انا مش اهم حاجه ما تنسوش تقولوا رايكم وتعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتتابعوني على بقيه المنصات، واكتبوا لي الكلمات او الكورس اللي عايزين تتعلموها.